حاجتك بسليمه؟ سليم باش نحكيو على الحب. اي فرحنا. احلى ما فما. فرح قلبك paparazzi. سليم بعد خيبة الأمل اللي صارت له مع حبيبته القديمة اللي تخلت عليه وهو مضروب، نلقاوها في برشا بلايص مع زميلة ليه و chroniqueuse في Je dis tout. كي جينا نشوفو نلقاو العلاقة علاقة حب من طرف واحد. شكوني ال chroniqueuse سليم؟ علاقة حب من طرف واحد. وانت منين تعرف paparazzi اللي هو انا نحبها ولا هي تحبني اكثر؟ انا نعرف، واحنا نخدموا فرد بيرو وانا موجود partout. صحاب معناتها نحبوا بعضنا. انا قلت لك نجموا اكثر من couple اللي يحبوا بعضهم، تعاوني نعاونها، عندها مشكلة تطلبني نطلبها، نخرجوا مع بعضنا، اما ما فماش حب من طرف واحد. عندي سؤال. شنو هو اللي يمنع باش انه العلاقة هذه اللي هي متطورة تولي علاقة حب حسب رايك؟ ما نجم تاع علاقة حب توا معناتها. يمنع على خاطر الحب من طرف واحد. كبش. معناتها حاب نقول لك ايه، فما طرف يحب والاخر من غير ما تقول لي سلايم، انا متاكد 1000% وهي علاقة من طرف واحد. إيه ان شاء الله يجي نهار وتولي من طرفين وتتطور العلاقة. إيه كلامك ماهوش قرآن، راهو انت كي باش تقول راهو من طرف واحد باش تصدقوك. وسامحني انت داخل في القلوب paparazzi. انا نعرف، عندي دلائل، اما ما نجمش نقولهم في التلفزة. ما يسالش، اعطينا. لكن هو يعرف وانا نعرف. اعطينا. الناس الكل تعرف اللي فما حب، ان شاء الله تتطور العلاقة. اعطيني حجه ما يسالش paparazzi. ما نجمش نقول لك في التلفزة. لا قول له. لكن انت تعرف. لا paparazzi قول له في التلفزة، قول له. قول لي في التلفزة. اي اعطيه حجه. انت كي كنت في فرنسا. اي كي كلمتها نهار كانوا بحذاك شكون؟ وكلمتها شنو قلت لها؟ كلمتها في الليل مأخر. اي شنو قلت لها؟ paparazzi شكرا ليك، عيدك مبروك، bye bye. ما سمك. با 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 ملا مواطن هذا.